ورجعنا لكم بحلقة جديدة من روايتنا انتقام ريحانة. يلا بينا يا حلوين نكمل، بس قبل ما نبدأ ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو وتصلوا على النبي في الكومنتات، ويلا بينا نبدأ. أحمد قال: تصدق يا دي ياسين فكرة حلوة قوي، بس مين هيمثل دور زايد؟ قمر قالت: إبليس. وضحكوا كلهم. هاني قال: خدوا بالكم يا أولاد من نفسكم، الدنيا مش دايما حد، اللي عملوه في أمكم كله هيترد، بس ما تندفعوش وتحلوا بالصبر. أحمد بص لعمته وقال: أنا هنا قدامك يا ريحانة، وزي ما وعدتك مش هسيبكم أبدا، وأي شيء عاوزينه أنا تحت أمركم. انت كل الفترة اللي فاتت دي كنت جنبي ومعايا ودايما معايا، وعوضتني عن حنان الأم اللي كنت مفتقده. حبيبي يا أحمد، انت زيك زي ولادي واكتر والله. حبيبة بفرح قالت: خلاص دي وقتنا، اللي هدونا وأذونا زمان لازم يعرفوا احنا بقينا مين. احنا ولاد ريحانة وهنوريهم. ريحانة رفعت راسها وبصت لولادها وأحمد وهاني وقالت بثقة: انتوا ظهري وإيدي واسمكم فوق راسي. يوم رد الكرامة جه، وكل دمعة نزلت زمان هتبقى نار تحرق اللي ظلمونا. يلا بينا عشان نروح لهم. وفي نفس الليلة في قصر زايد، فرح كانت قاعدة مع أمها فردوس. كانوا قاعدين في الصالة ولابسة لبس سهرة غالي وكان كله مكشوف. فردوس قالت: ماشية فين يا فرح يا بنتي بالمنظر ده؟ خارجة مع أصحابي يا ماما، أصل عندنا بارتي صغير كده. اهدي يا بنتي، البلد اتملت كلام عليا وبالذات عليكم انتي واخواتك، وخلي بالك من نفسك. فرح قالت بمياعة: ارتاحي يا مامي وسيبك من كلام الناس وما تخافيش عليا، تاني ب100 راجل. وفجأة جرس الباب رن. ريحانة قالت: افتحوا يا أهل الدمنهوري، الحساب جرب. وفتح زايد الباب، وأول ما فتح اتصدم جدا زايد بصدمة. اهده ريحانة، انت ازاي رجعتي؟ انت لسه عايشة اصلا؟ ده انا افتكرتك متي من يوم ما رميتك برا البيت. ريحانة بصت له باستحقار وزقته ودخلت وقعدت على الكنبة، وزايد دخل ووقف قدامها باستغراب. ريحانة ردت بغرور وقالت: لها عيب يا زايد يا ابن الدمنهوري، ما تقوليش كده. هو في راجل برضو يا اختي يرمي مراته وعياله في نص الليل؟ قصدي يا اخويا، معلش اصلي بتلخبط كتير. زايد اتعصب: ما تتكلم عدل يا بنت، انت نسيتي نفسك ولا ايه؟ ده انا اللي رميتك من الشارع وما كانش ليكي اهل اصلا ولا فصل. ايه يا زيزو، ازعل منك يا اخوي، خفت تاني من شوية العصبية دول؟ لا والله خفت. لا بقولك ايه يا عسل، انت شوية العصبية دول تعملهم على عيالك ومراتك او على نفسك، لكن مش عليا. اني ريحانة. طب اخرجي برا بيتي يا ريحانة، اني طلقتك من زمان. خدي شوية العيال دول واخرجي برا، وشوية الرجالة دول ويلا. احمد قال: هعتبر نفسي ما سمعتش حاجة يا حماية العزيز، تعالي يا روحي جنبي. حبيبة راحت وقعدت جنب احمد باستغراب، واحمد لف ايده حوالين وسطها. حبيبة بصدمة: يخرب بيتك، بتعمل ايه بعد يدك كده؟ احمد بابتسامة: ابتسمي يا روحي واضحكي بس قدامه. وبص لزايد: سوري بقى يا عمي، اصلها بتتكسف، اعذرها. ريحانة ونظرها لاحمد نظرة توعد، وهو بعد عنها بسرعة وراح وقف جنب ياسين. ريحانة قربت من حماتها وقالت: يا حرام، سلامتك ألف سلامة. سلامتك يا حماتي، بتمنى لك الصحة، ولا يكون خلاص جيتي على آخرك وفكتينا منك ومن همك وهتريح البلد. فرح اتكلمت وقالت بغضب: ما تتكلمي عدل يا ست انتي، داخلة سخنة علينا جوك ده ليه ومحدش عارف يلمك بصحيح. ملاكو مسكتها من شعرها وقالت: لا يا روحي، عيب لما تكلمي ريحانة هانمك ده، عيب جو كمان، ما انتي ما تعرفيش بناتها ولا ايه؟ ما تشوفي بنتك يا فردوس هانم، لحسن اخليها لك جثة في تابوت. فردوس بخوف على بنتها: خلاص معلش عيلة صغيرة معلش. ملك زقتها على الارض ولاحظت نظرات مازن ليها اللي ما كانتش تطمن ابدا. ايه يا عينيا بتبصلك ده ليه كنتش مفكرني من البنات اياهم ولا ايه؟ فوق يا ميزو كده بشكلك ده، معرفش ايه الاشكال اللي تسد النفس على الصبح دي. مازن ببرود قال لها: وانت فاكره ان ابصلك يا بنت انتي؟ شوف انت مين وانا ابن مين، بلا جرف. وبنات مين دول كمان؟ انا معرفش بنات. مالك قال: تقدر تفهمنا مين دول يا بابا؟ وعيال مين؟ احنا مش فاهمين حاجه. ريحانة قالت لهم:
أعرفك أنا يا حبيب بابا، أنا بكون مرات أبوك الأولى، وقبل أمك العقربة اللي هناك دي، وأم بناته، وأم ابنه كمان. عرفت يا مالك أنا أبقى مين يا حبيبي؟ ولا أعيد لك تاني؟ زايد بغضب: اخرجي بره يا ريحانة وابعدي عنينا وعن حياتنا. ورن التليفون، وكان الحرس بتاع المزرعة. الحارس قال له: الحق يا باشا، التفتيش عندنا، وعملوا محضر عشان البهايم تعبانة، وازاي بنبيعها للناس كده، وقفلوا المزرعة. زايد بصدمة: انت بتقول ايه؟ المزرعة اتقفلت؟ ازاي ده اني هخرب بيتكم. اقفل يا ابو اخبار زي الزفت شبه وشك. ريحانة قالت بنظرة انتصار: هو لسه يا زايد، لسه اكتر، لسه الخراب جاي اكتر عليك، لسه يا زايد. نعيمة حمتها بزعيق: روحي منك لله يا شيخ، حسبي الله ونعم الوكيل فيكي. عارفة شيه الغم اللي اترمى علينا ده احنا ما صدقنا خلصنا منيكي. ياسين بغضب: اقفلي بوجك يا ولية انتي واسكتي، بدل ما اجي واخليكي تتخرصي خالص. وبعدين انتوا تعرفوا ربنا اصلا، ده ابليس يجرف منيكم. اتكلمت حبيبة وقالت: ازيك يا فردوس؟ وقربت منها: احفظي وشي ده عشان هتشوفيه كتير قوي، فاكرة دي؟ وكان في حرقة على رقبتها، فاكرة ولا لا؟ ومسكتها من رقبتها: ردي عليا، فاكرة ولا لا؟ وحاول الكل يبعدها عنها، وهي زقتها وبصت لهم: ايه فكرتيني اخاف منكم ولا ايه؟ زايد رفع ايده عشان يضربها، فوقفت قدامه ضحى وهي خايفة، بس اتشجعت وقالت: ايدك احسن لك، مالكش حاجة تضربنا، نزل يدك ان شاء الله يدك تنكسر. محروس اخو زايد قال بسخرية: تربيتك حلوة قوي يا ريحانة، عرفت تربي كمان ما شاء الله. ما بلاشان يا محروس، ما تشوف بنتك يا اخويا اللي بسم الله ما شاء الله عليها مدوراها بره مع اللي يسوى واللي ما يسواش. فاطمة قالت بتوتر: انت بتقولي ايه يا ست؟ انت جاية ترمي بلاك عليا ولا ايه؟ قمر قالت لها: ما بلاش انت يا فوفا، اصل تاريخك مشرف، وكمان في جسم الادب والدعارة، ها فاكرة ولا تحب افكرك؟ محروس قال بصدمة: انت بتقول ايه؟ جسم ايه؟ وبص لفاطمة: قصدها ايه البت دي؟ انت جاي. وياسين قال: حس كده بقى، احب اعرفكم بتاريخ ابنكم مازن المشرف كمان، اتفرجوا يا جماعة. وفتح فيديو المازن وهو مع بنت في وضع مخل مع فتاة وفعلوا ما حرمه الله. نعيمة قالت بصدمة: لا لا لا، دول مش عيالنا، استحالة، دول مش عيالي، لا لا، اي قلبي الحقوني، اي. وفجأة اغمى عليها، والكل اتجمع ما عدا عيال ريحانة، وخدوها على المستشفى، وكانت معاهم ريحانة وعيالها، وكان في عجز في الدكاترة، وما كانش في اي دكتور خالص. حبيبة قالت ببرود: احسن خليها تموت عشان نخلص منيكم واحد واحد، وهتعيشوا نفس اللي احنا شفناه. زايد قال: اسكتي ومش عايز اسمع صوتك، اسكتي، انتوا السبب وموتك على يد يا ريحانة. الممرض جه وقال: حضرتك ما فيش هنا دكاترة تقدر تاخدوها وتنزلوا مصر، في دكاترة كبيرة هناك، وفي دكتورة كبيرة اسمها حبيبة الحديدي، ودي من اكبر العائلات في البلد، والحاجة عايزة عملية جراحية ضروري في القلب. ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ ازاي ما فيش دكاترة؟ امي هتموت مني، ولو نزلت دلوقتي عشان حد يساعدنا مش هلاقي. ابوس يدكم اتصلوا بيها وانا هدفع كل حاجة. حبيبة بسخرية: وتتصل بيها ليه؟ ما هي قدامك اهي. من ناحية هتدفع فانت فعلا هتدفع، مش هعمل العملية كده لله والوطن، لا. قولي طلباتك وانا موافق عليهم، اهم حاجة امي وانا تحت امرك. وهي بقى شروطك دي؟ تتنازل عن البيت وكل اللي فيه، والتمن الوحيد هو سلامة والدتك يا زايد. القرار بيدك واني مستنياك ترد. مالك قلب انفعال: لا طبعا، انت اتخبلت ولا ايه؟ تخيل يعني ان احنا ممكن نوافق ونسلم بيتنا بالسهولة دي؟ بيت ايه وسبب ايه؟ انت بتهزر ولا ايه؟ تهزر انت يا بنت ريحانة، شكلكم كلكم كده مجانين. حبيبة رفعت حواجبها وقالت: اسمعني كويس يا حليوة، وانت بتكلمني عنك تفضل في الارض، فاهم ولا لا؟ ولحد هنا خلصت حلقتنا. يا ترى ايه اللي هيحصل في اللي جاي؟ اكتبوا لنا توقعاتكم في الكومنتات. وعايزه اقول لكم القصه لسه فيها مفاجآت كتير، فاستنونا ان شاء الله في الحلقه الجايه. ما تنسوش تحطوا لايك. سلام.